الإنسان كائن يحلم بالخلود ولا يطاله، لكن يطاله الموت والأمراض والإصابات. قديما في المجتمعات الإقطاعية كان لكل فرد دور أساسي يقوم به، سواء داخل الأسرة أو في المجموعة بشكل عام، لذا تتضرر الجماعات إذا مرض فرد منها أو أصيب. من هنا ظهرت الحاجة إلى الطبابة وتسريع عملية التشافي لضمان استقرار الجماعات وركضا وراء فكرة الخلود الأبدية. كانت المعرفة تراكمية لأفكار بدائية في البداية، ثم صار هنالك أشخاص معالجون، وتطور الأمر أكثر ليظهر الطب والأطباء. هذه تعنيت تشرح، وفي هذا الفيديو ستحاول تسليط الضوء على تاريخ الطب في القرون الوسطى. الإغريق هم من وضعوا الأحجار الأولى للطب كعلم أكاديمي، تحديداً على يد أبوقراط الذي ينسب له القسم الطبي ويلقب بأبي الطب. كان يسود اعتقاد خاطئ عن كون الجسم مكوناً من 4 أخلاط: الدم، اللمف، الصفراء والسوداء، محاكاة للطبيعة وعناصرها ال4. هذه الأخلاط هي من تحدد صحة الإنسان ومزاجه، بل وحتى شخصيته، وأي اختلال في نسبها يؤدي إلى المرض. حسب غالينوس، الأشخاص الحاملون للدم الأحمر مرحون ومعطاؤون، والنبلاء هم رمز هذه الفئة في القرون الوسطى. أما حاملو الخلط الأسود فهم الشاحبون المكتئبون. الباحثون والعلماء الشاحبون هم من مثل هذه الفئة. أما الأشخاص حاملو الخلط الأصفر فيعتقد بأنهم سريعو الغضب والهيجان، وغالبا ما يصنف الجنود والفرسان في هذه الفئة. أخيرا حاملو اللمف الذين كان يعتقد بأنهم مملون، باردون، وبطيئو الغضب. صمد هذا المبدأ حتى القرن ال19، وكان ينظر للكثير من المبادئ العلاجية والتحليلية اعتمادا على تحاليل غالينوس. الكثير من اللمف مثلا يؤدي إلى مشاكل في الصدر، الحمى تعالج بالماء البارد، والأشخاص ضعيفو الصدر يعالجون بتمارين الغناء. فلسفة استرجاع توازن الأخلاط ال4 هي ما أفضى لممارسات طقوس إراقة الدماء للمرضى، أو ما يعرف بالبلاد ليدنج. كانت تمارس بالعلقات أو الكؤوس الساخنة، أو بالشفرة مباشرة كل 3 أشهر تقريبا. مورس هذا الطقس على مر العصور، حتى على يد الأطباء المسلمين كابن سينا والرازي، حيث كان المريض يترك لينزف حتى يفقد وعيه، وهو ما تطور لاحقا لما يعرف بالحجامة الإسلامية. ينظر الطب الحديث لهذه الممارسة على أنها عديمة الفائدة، فضلا عن أنها بالغة الخطورة، خصوصا في غياب شروط التعقيم القاسية التي تتطلبها إراقة الدماء. فما كان يودي بحياة المرضى ليس المرض، بل الالتهابات الجرثومية التي تسببها الأدوات الملوثة، خصوصا في ظل غياب النظافة وانعدام الصرف الصحي في القرون الوسطى، حيث كانوا يعتقدون أن الاستحمام مضر بالصحة، لأنه يفتح مسامات الجلد، وبالتالي يسمح للأمراض بالدخول إلى الجسم من خلالها. في أواخر القرن ال17 ميلادي أصدر البابا غريغوري إعلانا شديد اللهجة يعتبر الصلاة أهم من الطب، ومع مرور الوقت انتشرت هذه الفكرة بين المسيحيين، خاصة في كل مرة يتحسن فيها المريض الذي لم يأخذ أي علاج، مكتفيا بالصلاة فقط، حتى أصبح ينظر للأمر على أنه معجزة. مع أن المعالجات كانت مقتصرة على الطب الشعبي من أعشاب وخلطات، وأحيانا بعض التمائم والتعويذات السحرية، أصرت الكنيسة على أن المرض ما هو إلا ابتلاء من الرب، والحل الوحيد الذي أمام المؤمنين هو التوبة والصلاة. فمثلا حين ضرب الطاعون الأسود أوروبا في القرن ال14، اقتنع الناس أن الحل الوحيد للتخلص منه هو التضرع لله وتقبل المعاناة كعقاب منه، لدرجة أن الناس كانوا يعذبون أنفسهم بالسياط في الشوارع.
معتقدين بهذا أنهم سينالون نصيبهم من المعاناة ويعجلون من نزول رحمة الإله. ما هو مثير للاهتمام حقا هو الأمراض النفسية، كان ينظر إليها على أنها غضب من الرب وتلبس من الشيطان، وفي مناخ يعج بالخرافات كهذا كانت طريقة العلاج الوحيدة هي طرد الأرواح الشريرة، والتي كانت تكتسي بغرابة تفوق الحدود. المصابون بالصرع مثلا كانوا يخضعون لحفر حفرة في الرأس للسماح للروح الشريرة بالخروج منها، كما كانوا يربطون بالسلاسل ويمنعون من الاحتكاكات العامة. إحدى المظاهر الأخرى لتخبط الطب في ظلمات القرون الوسطى كانت إبعاد النساء عن ممارسته. في باريس عام 1322 حُكِمت 5 نساء لممارستهن الطب، وذكرت التهم الموجهة إلى إحدى النساء أنها زارت المرضى وفحصت نبضهم وبولهم ولمست أطرافهم، ورغم أن العديد من مرضاهم الذين شفوا على أيديهم حاولوا أن يشفعوا لهم لدى القضاء، إلا أنهن عوقبن بالنفي من الكنيسة. كانت عقوبة قاسية جدا في ذلك الوقت، كما أن المصادر تشير إلى أنه تم حرق وتعذيب أكثر من 50,000 امرأة بتهمة ممارسة الشعوذة. لا نستبعد أن عددا كبيرا منهن كن يمارسن علاجات صنفت على أنها شعوذة. رغم كل هذا الظلام كانت هنالك نساء استطعن حمل مشعل النور. القديسة الألمانية هيلدغارد بينغن على سبيل المثال، كاتبة الموسوعة الطبية كتاب للطب البسيط، كانت ترتاد عليها النساء في الكنيسة لطلب النصح حول نظافة الجسم والأسنان ومتابعة الحمل، وكذا لمعالجة المشاكل الجنسية لدى النساء. هيلدغارد كتبت أيضا عن العديد من المشاكل الجلدية، بما في ذلك الجذام والقمل ولدغ الحشرات والحروق، ووصفت علاجات ومراهم عديدة لها. أما كتابها فيزيكا أو العلوم الطبيعية فيعتبر الكتاب الذي أسس لعلوم النباتات في أوروبا. وفوق كل هذا ألفت الموسيقى والألحان، ومقطوعاتها معروفة إلى اليوم. المتصوفة الإنجليزية مارغري كامب كمثال ثانٍ ألفت كتابا خاصا بها تحكي فيه عن العلاقة بين الممارسة الطبية والعلاج الروحي خلال القرون الوسطى، كما أنه يحوي على قدر كبير من المظاهر الاجتماعية خلال الولادات والوفيات. وكان للنساء المسلمات أيضا نصيب من ممارسة الطب. يحتفظ لنا التاريخ بأسماء لامعة مثل زينب طبيبة بني أود التي كانت متخصصة في طب العيون وجراحتها. وعلى ذكر هذا فإن حالة الطب عند المسلمين كانت تشهد ازدهارا وتقدما كبيرا في تلك الفترة، ربما من الأفضل أن نتحدث عنها في فيديو منفصل. جسد الإنسان عند القدماء بمثابة وعاء تدور حوله الكثير من الأساطير. كان الجسد مقدسا وفي يد الآلهة، ولهذا حرمت الكثير من الأديان فتحه. لم يكن سهلا على الجنس البشري المضي بخطوات كبيرة في ميدان العلاج، لأنه كان جاهلا بالتشريح، وظل العلاج لوقت طويل في أيدي الشامانات والحدادين، والجراحة في أيدي الحلاقين. كانت البشرية حرفيا تتلمس خطواتها في الظلام الدامس، لكن بمجرد أن رأينا نهاية النفق تتبعنا النور. واليوم وباء مثل الكوفيد لو ظهر قبل قرنين من الزمن كان ليفتك بملايين البشر. نهم العاملين على الطب لا يتوقف أبدا، فالهدف هو الركض خلف ذلك الحلم البعيد. الحلم الأول الخلود، فهل سنبلغه يوما ما؟ ما رأيكم أنتم؟ شاركوني في التعليقات كيف تتخيلون حياة لا موت فيها، ولا تنسوا الاشتراك في القناة.